جايز ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. هاد لا فيديو غتكون ان بتي توتو ميكاب. بحال هادي ما صورتش لكم المكياج في لاشين ديالي. جو سي كو بزاف الناس ما كيعجبهمش المكياج و لي فيديو توتو ما كيجيبوش لي فيو، ولكن سي با غاف طونك انا كيعجبني وعارفه انه كاينين واحد الناس واخا قلال كيعجبهم المكياج، دونك غادي نديرو واخا هكا لكم ان ميكاب شي حاجه خفيفه سامبل اللي تقدروا ديروها كل نهار، تقدروا تمشيو بها للمدرسه ولا الخدمه. هاد النوع د المكياج هو اللي كيعجبني انا، هو اللي كندير بزاف، اللي كيكون سوفت نيود. الا بغيتو شي حاجه كرياتيف فيها الالوان اجيو عندي سوغ انستغرام، غنكتب لكم انستغرام ديالي هنا، كاجيو عندي سوغ انستغرام. مي هاد لا فيديو هادي تكون مكياج خفيف سامبل. اوكي ليتس جو. اول حاجه انا ميدغاطيه وجهي، غادي ندوز نبدا بحجباني. باي ذا واي راه قطعت شعري، ما عرفتش كيبان لكم بصراحه، راه باين الا كتبعوني في انستغرام تكونوا شفتوا شعري قطعته. مي سينو لا فيديو الجايه غيكون ان فلوغ اللي صورت نهار اللي قطعت فيه شعري حتى الاخر. المهم في الفلوغ غادي تشوفوا حتى الاخر، وقيلا شي 10 ولا 11 الليل عاد انا كدير لي الطن اجي نقطع شويه من شعري. قطعت شويه اكثر من القياس. بغيف دابا درت ليه شويه بوكلي وجامعه اللور باش ما يتخسرش ليا مع المكياج. غادي ناخذ ان بتي بانسو رقيق، ما عرفت فين هو البانسو اللي كندير به انا حجباني نورمالمون. غناخذ ان فاغ بوبيير مارون وغنطراسي حجباني. كيبان بحال شويه فانسي عندكم، ولكن هو هذاك. كنتبع لا فورم ديال حجباني، غير هنا انا عندي شويه خاوي في هاد البلاصه هادي، كنحاول نعمرها. المهم ندير الحاجب الاخر ونرجع لكم. فوالا طراسيت حجباني. دابا غادي ندوز للونتيسير. غنستعمل هذا ديال ايسونس. هاد لونتيسير زوين بزاف، رخيص واقيلا داير شي 40 درهم، ولكن زوين. غير هو اللون ديالو ما جاش معايا ان بو فونس، ما كرهتش كون كانت اون تانت بلو كلير كو هادي كون خديتها، ولكن لقيت انا غير هاد اللون هذا. لا كوفرونس ديالو لا تيكستور وكلشي زوين عجبني. رابور كاليتي بري واعر بزاف. دونك غادي نديرو في لي سير. ملي تجيو تحطوا لونتيسيرن ديالكم في لي سيرن ما تنساوش هذا القنيت هذا. كاين اللي كيدير لونتيسيرن غير هنا وكتبقى تبان هاد البليصه زرقاء ولا على حسب السيرن ديالكم، ولكن ديما ما تنساوش هاد البليصه فاش تحطوا لونتيسيرن ديالكم، حطوه هنا وهنا. انا كندير غير في هاد البليصه، ولكن الا عندكم دي سيرن اللي دايرين بالعين كامله ديروا لونتيسيرن في العين كامله. هاد لا ميثود ديال نقيطه هنا ونقيطه هنا ما غاديش تغطي. انا كنحط لونتيسيرن في البلايص اللي عندي فيهم لي سيرن. غنقاد به اوسي حجباني. ناخذ ان بانسو هكا بلا، غناخذ شويه لونتيسيرن هكا، غنقي تحت حجباني. هاد المرحله هادي ما كنديرهاش دائما. داكشي اللي بقى ليا في البانسو غنهبطو هكا على عينيا كامله. الا بان لكم بلي ديباسيتيو شويه من الفوق تا هو دوزو. انا غير بداكشي اللي بقى ليا في البانسو غادي نحدد غير شويه هكا من الفوق، ما غنديرش بزاف باسكو لونتيسيرن شويه اورانجي ليا. غناخذ ايبونج ديالي غنستومبي هاد لونتيسيرن. الا عندكم شي حبوبه شي طاش شي حاجه حتى غطيوها بلونتيسيرن باسكو ما غاديش نديرو فون دو تان. وبداكشي اللي كيبقى ليا في البانسو كنهبط هكا شي شويه. الا عندكم هاد البليصات حمرين ديروا فيهم لونتيسيرن، الا عندكم حدا فمكم شويه لون غامق تا هو ديروا لونتيسيرن. انا غير فاش كنستومبي تحت عينيا داكشي اللي كيبقى ليا في البانسو كندوز هكا شويه. فوالا من بعد ما استومبيت مزيان تحت عينيا غادي ندوز لابودر. ضروري خاصني نفيكسي انا لونتيسيرن سورتو في تحت العين، راه كيدخل في هاد الخطيطات هادو. دونك لابودر اللي غنستعمل هذه ديال تكنيك سي اون بودر ليب. دونك غناخذ هذا البانسو هذا، مي قبل ما ندير لابودر تحت عينيا غادي نعاود نرجع بليبونج ونستومبي باش ما يبقى عندي حتى شي خطيط، حيت الا حطيت لابودر فوق دوك الخطوطه صافي غادي نعاونهم انهم يبانوا اكثر ويدخلوا. دونك استومبيو مزيان وديريكتومون حطوا لابودر ديالكم. نفس الحاجه في العين الاخرى. ندير لابودر حتى فوق عينيا. ان فيت غندير لابودر في وجهي كامل. غناخذ ان بانسو كبر، غناخذ هكا لابودر غروسييرمون ونماتيفي وجهي. دخلت ليا لابودر دونك هكا غير شويه لابودر في لا زون تي. من بعد ما ماتيفيت وجهي غندوز لعينيا. غناخذ من هاد لاباليت ديال ريفولوسيون اي هارت ميكاب تشوكليت روز جولد. ناخذ هاد اللون هذا، ناخذو غير شويه. دو تحسوا براسكم خديتو بزاف نقصوا هكا شويه في يديكم، وغادي نديرو هكا في كسره العين غير شويه اي اون استامب.
باش يعطينا شويه اللون شويه التحديد للعينين. كما كنقول لكم دائما الا كنتو كتبعوا لي توتو ميكاب ديالي راه غادي تكونوا كتلاحظوا بلي دائما كنقول لكم حطوا ان بو د ماتيير و استومبيو بزاف. واخا تكونوا نتوما باغيين ان ريزولطا اللي غامق بداو بشوي بشوي. مثلا الا وصلتوا لهاد ليطاب هادي وهادشي ما كافيكمش غتعاودوا تزيدوا تحطوا شويه وتاستومبيو، ماشي بحال الا حطيتو من الاول بزاف كيجي صعيب يتاستومبا. درت انا في لو كوان اكسترن وكان استومبيه للقدام. دابا غناخذ هاد لا كولور هادي بيج وغادي نديرها في هاد البلاصه هادي غير بوغ دوني ان بو ديكلا. ما بغيتش ندير شي حاجه مجهده شي ايغيزي ولا هذا. الا كنتو شويه سمرين عليا غادي هاد اللون يبان حسن، انا ما بانش فيا بزاف. عرفتوا شنو غادي نزيد ان بتي تري دايلاينر، ولكن غندير خط رقيق ايلاينر ديال تكنيك. انا هاد الايلاينر كيعجبني بزاف كيجيني ما كيتمسحش. وغادي ندير ان بتي تري دايلاينر نقرب بزاف للشفار. لا فيديو ديال الايلاينر كيفاش ديروه ويصدق لكم مزيان غتلقاوها الفوق في لو اي. كنت درت فيديو على الايلاينر وشرحت لكم مزيان بلي ديتاي، دونك غادي تلقاوها الفوق في لو اي. درت الايلاينر ديالي جو سي با واش كيبان لكم مزيان. حاولت نرققو دابا غادي ندوز لتحت عينيا. كنهضر معكم وكنفكر فينا هو البانسو اللي بغيت. خديت بانسو غير صغيور هكا وغناخذ نفس اللون اللي درت هنايا الفوق وغنديرو تحت عينيا هنا. غنرجع بالبانسو الكبير ونستومبي شي شويه باش ما يبقاش غير اللون هكاك محطوط. البانسو الا كان كبير وتستعملوه بحال هكا تحت العين كندير ليه كيولي صغير كنخدم به. غادي نكحل بكرايون مارون، هما الفاش ليا الصراحه ولكن قلت واي نوت. دونك غادي ندير قلم مارون في الداخل ديال عينيا. الا كيعجبكم ديروا قلم كحل ديروا قلم كحل، ولا ما كيعجبكمش كاع ما ديروش. مارون كيجيني انا خفيف من الكحل كتجي ديك التكحيله مجهده خاصها مكياج ديالها. ما غاديش نديرو غير الداخل ديال العين، نحاول نخرجو غير شويه غير في هذا لو كوان اكسترن باش ما يجيش غير خط هكا. نرجع بالبانسو اللي درت به المارون وجي ستامب نحاول ندمج هذا القلم مع الفاغا بوبيير. غادي ندير هذا الماسكارا ديال اسونس. فوالا درت الماسكارا. دابا غادي ندوزو نكملو لو تان ديالنا. غادي ناخذ برونزر لا باليت صافي هضرت عليها بزاف حيت هي اللي كنستعمل ديال ريفولوسيون برو. وغادي ناخذ هاد الالوان بجوج. هاد لا باليت كتعجبني، البرونزر اللي فيها زوين ما كيجيش معيق اورانج. ندير هنايا في حناكي كنحاول نطلع شي شويه وما كنحاولش نجيبو بزاف للقدام ما كيجيش زوين. دونك كنحاول نديرو غير في هاد لي بارتي هادو تو ليفت ذا فيس باش الوجه يجي ما يجيش هكا هابط ومدلي. كنديرو شويه في الجبهه. واخا تكون عندكم الجبهه ديجا صغيره غير ديروا شي شويه البرونزر باش يجي الوجه كله متجانس كلشي لون واحد، ما يجيش غير هنا فيه المارون. ما عرفتش فهمتوا. انا ديما كنحاول ندوز في كاع البلايص. قلت لكم الا ما عندكمش بانسو صغير نصغروه هو براسو هكا. انا واخا عندي بانسو اخر صغير كنعجز اشاك فوا نبقى نجبد بانسو باش ندير كل ايطاب. كنبغيش نبقى نستعمل بزاف البانسوات من غير الا كنت غندير شي حاجه شارجي. مي الا كنت غندير شي حاجه هكا عمليه نسد فمي هكا غير شويه باش يعطينا ان بو. الا بغيتو شي توتو ديال شي حاجه بالضبط قولوها ليا في لي كومونتير ونقدر نديرها لكم. باغ اكزومبل غير الكونتورينغ ولا غير العينين ولا فاغا بوبيير ولا هذا. دونك اي حاجه بغيتوها قولوها ليا في لي كومونتير باش نصور لكم داكشي اللي نتوما محتاجينه. غادي ندوزو نحاولوا ما نهرسوا والو بعدا. البلاش غنستعمل هذا ديال تكنيك ديال البلاش زوين بزاف، نصحكم تاخذوه باسكو رخيص. قال داير شي كدا 40 درهم. بيغمونطاسيون اللي فيه زوينه، كاينين شويه لي شوا. واخا الالوان اللي كيبانوا هنا ماشي هما اللي كيتحطوا لكم في وجهكم، ولكن زوين بزاف وكيبقى مده طويله ما كيتقاداش دغيا. نقوس عليه غيتقادا ليا. عندي انا جوج منه. والفراجون كيف ما العاده كيعجبني نحطو في هاد لابارتي اللي الفوق. كناخذ هاد اللون هذا شويه بيتش ماشي بزاف، شويه في النيف. انا الفراجو كيعجبني هنا ما كيعجبنيش يجي هنا باسكو كيهبط الوجه. غنرجع بالبانسو اللي درت به لا بودر وغادي نحاولوا نستامبيو كلشي هكا. هاد المرحله انا كتجيني مهمه ضروري ديما كنديرها.
واخا ما تكونوش استامبيتو مزيان البرونزر ولا البلاش، هكا كتعاودوا دوزو على كلشي وكيولي كلشي متجانس. الا بغيتو تزيدوا هايلايتر زيدوه، انا جي با فريمون انفي. غندوز للغوج ا ليفر، نديرو شي حاجه نيود ياك كيعجبكم النيود. غنديرو هذا اللون. غادي ندير هذا اللون هذا ديال فلورمار سيلك مات لا ريفيرونس. كيبانش ليا ندير نضادر باش نشوف لكم لا ريفيرونس. واقيلا 10 بانت لي مكتوبه هنا 10 ولكن ما عرفتش حيت هاد البليصه هادي تمسح ليا من الريفيرونس. كنت في الاول غندير نيود صدق هذا ماشي نيود. غنزيد شويه ديال لونتي سيرن في الوسط باسكو اللون شويه غامق. الا بغيتو تخليوه هكا بيان سيغ تقدروا تخليوه. دونك غادي ندير هكا نقيطات هكا ان بانسو، ولا تقدروا تستعملوا غير صبعكم ديريكتومون. اللون ديالو كينقص ما كيبقاش مجهد. دابا غادي نزيد ان غلوس من الفوق باش يجينا ريزولطا احسن واحسن. غناخذ هذا الغلوس هذا ديال كولر بوب الا باقي فيه. فوالا هذا الغلوس هذا حتى هو غادي يزيد يفتح. عجبني هذا اللون هذا لا كومبينيزون هذه اللي درت. مرات كنصور في انستغرام ولا هذا وكتجيني شي بنت كتقول لي شنو هي لا ريفيرونس ديال لاكار اللي دايره. كنقول اش غنقول ليها. شي مرات كنكون دايره اكثر من هاد التخليطه اللي دايره انا دابا. كنكون مخلطه جوج عكوره وزايده لونتي سيرن وزايده قلم في لون اخر. كنقول كي غندير نشرح لها بلي راه دايره 400 حاجه في فمي. ما كنلقاش دائما العكر اللي كيكون عاجبني ولا لو نيود بارفي ولا اللون اللي كيعجبني. مي كنبقى نخلط. انا دائما كنخلط. شي مرات كنخلط جوج عكوره وكنزيد قلم من الجناب، وشي مرات كاع كنقدر نزيد فغا بوبيغ فوق العكر باش نوصل لو ريزولطا اللي بغيت. غادي نمشي نلبس ونجي نوريكم لو ريزولطا فينال مقاد. فوالا هذا هو لو ريزولطا فينال. شعري مازال ما عرفت كيفاش نستايليه باسكو ما عمري وصلت لهذا القد ديال القصوريه. حاولت ندير ليه بوكلي وانا بوكلي ما كيشدش ليا في شعري، ولكن واخا هكاك حاولت ندير ليه بوكلي. هذا هو لو ريزولطا ديال الماكياج. هذا هو لو ريزولطا ديال الماكياج. قولوا لي في لي كومونتير كيفاش جاكم. جيسبر انه يكون عجبكم. الا عجبكم خلي هاد ما كنحملش انا التريكوات بحال هكا حيت كنبقى مدابزه معاهم. الا عجبكم هاد الماكياج خليو لي لايك، خليو لي لي كومونتير ديالكم، قولوا لي شنو هما لي توتو اللي تبغي ندير لكم المره الجايه. الا ما مابونينش تابوناو عندي هنايا سور يوتيوب وسور انستغرام. نكتب لكم لو كونت انستغرام ديالي هنايا. وهذا ما كان. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. باي باي.